الا مولف ديما كتشري الطون، حاول تاخد كمية كبيره، حاول تاخد باكية بحال هادي، تقريبا فيها شي كيلو 300 غرام ديال الطون. اما هي كاملة راه فيها شي كيلو 700 غرام بالزيت ديالها. Donc هادي كنت خديتها ب100 درهم، خديتها من عند العطار ب100 درهم. Normalement كنشري ديال marque مرجان، la marque مرجان دايرة شي 130 درهم بحال هكا، كدير لقيتها رخص. التخزين ديالو كيكون ساهل، هو انك كتحاول ديرو في بواطاج بحال هادو كيتسدو، وكتخلي الزيت ديالو كديرو في الثلاجة، نهار كتحتاج كتخرج ديك الكمية اللي بغيتي وكتخدم بها.